السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم من قناة معلومات يومية. خبر اليوم عن بطاقة تموين بيقول خطأ 101 و904. تعرف على رسائل أخطاء بطاقات التموين وكيفية إصلاحها. يتعرض مستخدمو البطاقات التموينية سواء لصرف الخبز يوميا أو لصرف السلع التموينية شهريا لظهور رسالة عبر ماكينة الصرف تفيد بوجود خطأ معين مصحوب برقم ما، الأمر الذي يصيب البعض بالقلق حيال بطائقهم. وتستعرض رسائل أخطاء البطاقات التموينية وكيفية التعامل معها على النحو التالي. أولا بنتكلم عن خطأ 902، يعني وجود مشكلة في ماكينة التاجر، لذا يمكن أن يقوم المواطن بتجربة البطاقة بماكينة أخرى وتتعمل البطاقة بشكل طبيعي. وخطأ 904، يعني تلف البطاقة وعلى صاحبها تقديم طلب لاستخراج بدل تالف من مكتب التموين التابع له. خطأ رصيد غير كافي، ألا وهو 104، يظهر برقم مكتوب 104، معنى ذلك أنه لا يوجد رصيد بالبطاقة وأن المواطن صرف رصيده من السلع وعليه أن ينتظر لحين تجديد الرصيد. خطأ غير مسموح بالصرف وهو رقم 101، وفي هذه الحالة على المواطن أن يذهب إلى مكتب التموين التابع له ويعدل بيانات الأفراد عبر طلب ورقي يقدمه للمكتب. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.